بس سمعوا القرمشة. عوفوا شكلها بس اهم شي طعمها اللي يجنن. بنات تعالوا نسوي لقيمات وياكم. قلاص ونص حطيت انا بهذا المقدار، ونص نشا. بنات شوفوا المقادير، وحطيت تقريبا نص خاشوقة مال اكل من الخميرة ورشة الشكر وبس. تخلطين بهذا الشكل وتضيفين مي. طبعا راح اعيفن واخلطهن هيجي، انتو تشوفون شقد كمية مالتكم تحتاجون، فراح تشوفون هو هذا قوامها. واعيفها تتخمر تقريبا نص ساعة. هنا أنا عندي للشيرة قلاص شكر ونص قلاص مي، وهنا دا تشوفون من بعد ربع ساعة هيجي صارت، ومن بعد نص ساعة هيجي صارت. فراح تخوطوها وتخرون من عندها الفقاعات، وبهذا الشكل تشكلوها بالخاشوقة. بس ما عليكم بالاشكال، اشكال خماسية واشكال ما اعرف فضائية صارت. المهم فبدلت القدر سويته اكبر، وهاي الكمية اللي طلعت عندي بقلاص ونص من الطحين، وتضيفين عليها الشيرة بهذا الشكل وبس. انا ما احب اغرقها بالشيرة بس شوية، وهذا شكلها النهائي. اكيد ما راح اكلها لان انا من النوع ما اكل حلا، بس قرمشتها تجنن بس شكلها ما يساعد. المهم فراح نحط بالمواعين. فتعرفون جوارينا دائما يجيبون لنا شغلات فتبقى مواعينهم عندي، فاحط لهم وودي لهم. وهذا شكلها النهائي. لا تنسون اللايك والمتابعة. وهنا تعرفون الاطفال ما تاكل حلا، فطيتهم هذا الشيبس من منتجات دانا ودانا.